تعرف على أبرز الفنانين والفنانات العرب الأشقاء: الفنانة بوسي وشقيقتها الفنانة نورا، الفنانة وفاء عامر وشقيقتها الفنانة أيتن عامر، الفنان أحمد فهمي وشقيقه الفنان كريم فهمي، الفنانة منال سلامة وشقيقها شريف سلامة، الفنان أحمد مكي وشقيقته الفنانة إيناس مكي، الفنانة شيوكار وشقيقتها الفنانة شهيناز، الفنان حسين رياض وشقيقه الفنان فؤاد شفيق، الفنان شكري سرحان وشقيقه سامي سرحان ومحسن سرحان وشقيقه صلاح سرحان، الفنانة ليلى مراد وشقيقها منير مراد، الفنانة هدى سلطان وشقيقها الفنان محمد فوزي، الفنانة نيلي وشقيقتها الفنانة فيروز، الفنان فريد الأطرش وشقيقته أسمهان، الفنانة نجاه الصغيرة وشقيقتها سعاد حسني، زوزو شكيب وشقيقتها ميم شكيب، الفنانة سميرة أحمد وشقيقتها خيرية أحمد، الفنان جمال رمسيس وشقيقه ميم رمسيس، الفنانة مريم فخر الدين وشقيقها الفنان يوسف فخر الدين، الفنان محمود ذوالفقار وشقيقه الفنان صلاح ذوالفقار، الفنانة شريهان وشقيقها عمر خرشيد، الفنان حمدي غياس وشقيقه عبدالله غياس، الفنان عبد الوارث عسر وشقيقه حسين عسر، الفنان المصري حسين فهمي وشقيقه الممثل المصري مصطفى فهمي، الفنانة اللبنانية هيفاء وهبي هي أخت المغنية اللبنانية رولا يموت، المخرج المصري محمد سامي هو أخو الممثلة ريم سامي، الفنانة نيكول سابا هي أخت الممثلة نادين سابا، الممثلة المصرية هنا الزاهد هي أخت الممثلة فرح الزاهد، الممثلة إلهام شاهين هي أخت الممثل المصري أمير شاهين، الممثل المصري ياسر جلال هو أخو الفنان رامز جلال، الفنانة عبير أحمد هي أخت الممثلة نادية كرم، الفنانة دنيا سمير غانم هي أخت الممثلة إيمي سمير غانم، الممثل يوسف الخال هو أخو الممثلة ورد الخال، الممثل المصري أشرف زكي هو أخو الممثلة مجدة زكي، الممثل عابد فهد هو أخو المخرج عامر فهد، الفنانة المصرية مها أبو عوف هي أخت الممثل عزة أبو عوف، الممثلة هدى حسين هي أخت الممثلة سحر حسين، المطرب المصري أحمد سعد هو أخو الممثل عمر سعد، الفنان بدر الشعيبي هو أخو الفنان محمد الشعيبي، الفنانة اللبنانية نانسي عجرم هي أخت الممثل اللبناني نبيل عجرم،
الممثل محمد المنصور هو أخو الممثل حسين المنصور. الممثل عبد الله بوشهري هو أخو الممثل محمود بوشهري. الفنانة شادية هي أخت الفنانة عفاف شاكر. الفنانة منى واصف هي أخت الفنانة هيفاء واصف والممثلة غادة واصف. الفنان أيمن زيدان هو أخو شادي زيدان والممثل وائل زيدان. الإعلامية لاجين عمران هي أخت الفنانة أسيل عمران. الممثلة الشابة هنا شيحة هي أخت الممثلة حلا شيحة. الفنان محمد محمود عبد العزيز هو أخو كريم محمود عبد العزيز. الممثلة ليلى أحمد زاهر هي أخت الممثلة ملك أحمد زاهر. الفنانة مي سليم هي أخت ميسا حمدان والممثلة دنا حمدان. الممثلة مرح جبر هي أخت الممثلة ليلى جبر. الفنانة رانيا محمود ياسين هي أخت الممثل المصري عمر محمود ياسين. الإعلامية نهى نبيل هي أخت المذيعة نواف نبيل. الفنان محمد صبحي هو أخو الفنان مجدي صبحي. الفنانة سوزان نجم الدين هي أخت الممثل المنتصر نجم الدين. الفنان أحمد مظهر هو أخو الممثلة فاطمة مظهر. الممثلة مها المصري هي أخت الممثلة سلمى المصري. المغني جورج الراسي هو أخو الممثلة نادين الراسي. الفنانة هند البلوشي هي أخت مرام البلوشي ومي البلوشي. الفنانة روبي هي أخت الفنانة كوكي. الممثلة كندا حنا هي أخت الممثل مجدي حنا. الفنان رشيد الوالي هو أخو الممثل هشام الوالي. المطربة أنغام هي أخت الممثلة غنوة سليمان. الفنان وائل عبد العزيز هو أخو الممثلة ياسمين عبد العزيز. المخرج رامي عادل إمام هو أخو الممثل محمد عادل إمام. الممثل أمير كرارة هو أخو الممثل أحمد كرارة.